واحد السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، سنه اولى بكالوريا علوم تجريبيه، ومرحبا بكم في تسجيل اخر في اطار الفروض. كيف ما دائما وعدتكم انني نخدم معكم بزاف ديال لي زيكزامبل ديال الفروض. دي بيان سور تلاميذ طلبوني كومكو انا نزيد نحط لهم اكثر امثله باش نعطيو لا شونس ان شاء الله باذن الله، باش واحد من هاد الفروض اللي تنخدم معكم يتحط لكم الفرض هكا ان شاء الله باذن الله نجيبو 20 علاش لا. دونك في هذا التسجيل هذا غادي نخدم معكم بروميير بارتي ديال لا ريستيتيسيون دي كونيسونس، يعني استرداد المعارف. اي فرض كيف ما كان كتكون جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولى ديال لا ريستيتيسيون دي كونيسونس اللي كتكون عليه 5 نقط، والدوزيام بارتي ديال ريزونمون سيانتيفيك اللي كتكون عليه 15 نقطه. حتى الريزونمون سيانتيفيك غادي نحط لكم فيه دي زيكزامبل. دونك بالنسبه لهاد لابارتي كيف ما قلت لكم عليها 5 نقط، غالبا ما كيكون فيها تعاريف و بيان سور فري او فو. داكوغ، غادي نبدا معكم على بركه الله هاد الكونترول. دونك بالنسبه لهاد الكونترول في البروميير كيسيون ديفينير لي تيرم سويفون. دونك عندنا دو تيرم اسونسييل، لي كورب دو نيفو بالعربيه منحنيات المستوى، والبرانسيب دو كونتينيتي مبدأ الاستمرارية. بالنسبة لي كورب دو نيفو هذا في شابتر 3 منحنية المستوى، كاينه في شابتر 3 في لاكارت جيولوجيك. كتعريف لي كورب، دونك قبل ما نديرو التعريف بالنسبه مثلا كيكون عندي واحد الغوليف، وهاد لي غوليف اي سون ريبريزونتي بار دي كورب كي سابيل دي كورب دي نيفو. باغ اكزومبل الا خدينا مثلا هاد النقط هادو كوم فو فويي، دونك هاد النقط هادو كاملين اللي هنايا عندهم ايزون بيان سور لو ميم التيتود، عندهم نفس الارتفاع. دونك ملي كنديرو البروجيكسيون كوم فو فويي كنديرو البروجيكسيون غير ديال جوج النقط. هاد النقطه هذه النقطه الاولى اللي في الغوليف واخر نقطه في الغوليف، دونك كنديرو البروجيكسيون بهذا الشكل هذا. اون فا غوليي اونطر هذيك لي دو بوين، غنديرو لا بيان سور غنديرو لا ليزون ما بين هاد لي دو بوين افيك دي واحد بيان سور لي لين. هاد لا لين il s'appelle la courbe de niveau، c'est-à-dire ان هاد لا لين qui s'appelle la courbe de niveau elle relie les tous les points bien sûr qui ont le même altitude. هو واحد الخط كيف ما قلت لكم كيربط جميع النقط التي لها نفس الارتفاع. دونك هنا عطيتكم تعريف: une courbe de niveau est une ligne reliée tous les points situés à la même altitude. نرجع بيان سور برانسيب دو كونتينيتي. بالنسبه للمبدا الاستمراريه، شنو تيقول لي هذا المبدا الاستمراري؟ تيقول لي ان عندي دو كوش ils ont le même âge parce que elles ont bien sûr elles ont délimité par le même toit et le même mur malgré bien sûr la différence de faciès. يعني تنقول ان هاد لي دو كوش عندهم نفس لاج واخا تكون بيان سور السحنه مختلفه، يعني هاد لا ناتور ليتولوجيك ديال هاد لي دو كوش ديفيرونت. مثلا هنا باغ اكزومبل عندي جيبس، وهنايا باغ اكزومبل عندي ماران. دونك هما دو فاسياس اللي هما ديفيرونت، ولكن اللي تيهمنا باش نقول انهم عندهم نفس العمر هو انهم خصهم يكونوا محصورتين بنفس السقف هو اللي فوق لو ميور كو، وبنفس السرير. دونك بالنسبه كتعريف لهذا البرانسيب دو كونتينيتي: une couche délimitée par le même toit et le même mur a le même âge sur toute son étendue, même s'il y a variation de faciès. هذا comme définition ديال هذا البرانسيب دو كونتينيتي. دونك غنمشيو دوزيام كيستيون: choisir la bonne réponse. Donc عندي la bonne réponse, donc une seule réponse. غنبدا proposition petite a. un stratotype est caractérisé par. donc stratotype هو التشكيله النمطيه. donc quelles sont les caractéristiques؟ déjà نسمعكم les caractéristiques d'un stratotype parmi lesquelles كتذكر
Donc les caractéristiques d'un stratotype, on a l'absence des déformations tectoniques, يعني غياب bien sûr ما كيكونوش عندي تشوهات تكتونيه. لا ريشيس اون فوسيل ستراتيغرافيك، يعني كيكون هاد الستراتوتيب ولا التشكيله النمطيه كتكون غنيه bien sûr بمستحثات الطبقاتيه. داكو ولي ليميت ديال هاد الستراتوتيب كيكون عباره عن فجوات ستراتيغرافيه سكون ابل دي لاكون ستراتيغرافيك. دونك هذا كتذكير لي كاركتيرستيك بيان سور دان ستراتوتيب. دابا غنرجعو باش نجاوبو على هاد البروبوزيسيون. ان ستراتوتيب اي كاركتيريزي بار لابسونس دي فوسيل ستراتيغرافيك، دونك نو هذا خطا. لا ريشيس اون بون فوسيل، وي سي بحال قلت لكم انه لا كاركتيرستيك هي لا ريشيس اون بون فوسيل. Donc la présence de déformations tectoniques, donc faux. La présence des marqueurs de corrélation, faux. Donc la réponse exacte est la richesse. Donc قلنا un stratotype. دابا ذكرت لكم لي كاركتيرستيك ديالو، نطلق من هاد لي كاركتيرستيك كنحاولوا نشوفوا لا بون ريبونس. un stratotype est caractérisé par l'absence de fossiles caractéristiques, faux. La richesse en bons fossiles, oui c'était vrai. On a la richesse en bons fossiles, يعني la richesse par les fossiles stratigraphiques. يعني la présence de déformations tectoniques, faux. ما تلقاوش فيها تشوهات تكتونية. La présence des marqueurs d'occultation, donc faux. Et la réponse exacte في هادو هي la richesse en bons fossiles. عندي la réponse الثانية هي la réponse exacte. Donc on doit petite B, une séquence sédimentaire transgressive. نقول séquence sédimentaire transgressive يعني واحد سلسلة رسوبية transgressive يعني تجاوزية. Elle résulte d'une régression marine, automatiquement faux. Est une partie d'un cycle sédimentaire. Un cycle sédimentaire كيكون فيها transgression وتيكون فيها la régression. في cycle sédimentaire تلقاو فيها une séquence sédimentaire transgressive plus une séquence sédimentaire régressive, d'accord. Est caractérisée par des dépôts, bien sûr des dépôts plus fines au couvre des dépôts les corrosifs, non. Donc l'axe ديال هادشي. Donc la proposition exacte هو est une partie d'un cycle sédimentaire. هادي donc la réponse 2. Donc بالنسبه كتذكير باش تفهموا اكثر تذكير ما درت تذكير. Donc pour la dernière proposition اللي هو petite c, les trilobites sont des fossiles caractérisés. بالنسبه للتريلوبيت هو ثلاثيه الفصوص. ثلاثيه الفصوص هما عباره عن مستحثات stratigraphiques. Ce sont des fossiles stratigraphiques qui sont bien sûr sont dans bien sûr l'air primaire. هما عاشوا في الحقب الاول، يعني بانوا في الحقب الاول وعاشوا هذاك المده ديال الحقب الاول ووقع لا ديسباريسيون في النهايه ديال الحقب الاول. وهما لا كريز ماجور اللي عطاتنا لا ليميت ما بين l'air primaire ou l'air secondaire. هذيك لا ديسباريسيون ديال التريلوبيت. دونك اوتوماتيكمون لا ريبونس اكزاكت هي l'air primaire. الان سوف نمر الى اخر سؤال اللي هو تتبع اللي تيقول لي غولي chaque proposition concernant les principes stratigraphiques a c'est énoncé. دونك كل برانسيب هنا كاين التعريف ديالو هنايا. دونك عندي اول برانسيب غنبدا بلي برانسيب اللي كنت بديت معكم في الكور. كاين البرانسيب دو سوبربوزيسيون. دونك كتذكر هذا البرانسيب هذا البرانسيب دو سوبربوزيسيون مبدا التراكم. شنو تيقول لي؟ الطبقه اللي كتكون في الاسفل كتكون هي الاقدم، بين الطبقه العلويه اللي كتكون في الاعلى كتكون هي الاحدث. دونك الا رجعنا لهنايا برانسيب دو سوبربوزيسيون. دونك اوتوماتيكمون غتغوليي مع petite b، يعني les couches sédimentaires les plus profonds sont aussi bien sûr les plus anciennes
se réserve que la disposition d'origine soit conservée. يعني les couches sédimentaires اللي تيكونوا في الاسفل كيف ما قلت لكم كيكونوا le plus ancien، اللي تيكونوا في الاعلى تيكونوا le plus récent. هذا pour le principe de superposition. D'abord ندوزو deuxième principe اللي هو principe de continuité. كتذكر principe de continuité تيقول لنا deux couches elles ont le même âge bien sûr malgré la différence de faciès lorsqu'ils ont bien sûr limité par le même toit et le même mur. Donc جوج ديال لي كوش، جوج ديال الطبقات عندهم نفس العمر رغم اختلاف السحنه. واخا تكون هنا مثلا لارجيل باغ اكزومبل، هنا واخا يكون هنا مثلا لارجيل وهنا الرمل، ولكن كيكون عندهم نفس العمر امتى؟ ملي كيكونوا ليميتي باغ لو ميم مور اي لو ميم طوا، نفس السقف ونفس السارد. دونك الا رجعنا لهنا principe de superposition مع petit b, alors que principe de continuité une même هاي عندي هنا 1 مع petit b, une même couche à le même âge sur toute son étendue. يعني la réponse exacte هي petit d واحد مع petit d. ندوزو le principe de recoupement مبدأ التقاطع. كتذكر هذا المبدأ principe de recoupement toute structure géologique telle que مثلا des filons granitique ou bien faille recoupe des strates, elle bien sûr est le plus récent. Et bien sûr كيف ما كانت هاد bien sûr la structure géologique اي تشكيله اللي هي صخريه، مثلا كان جرانيت واحد الصهاره ولا كان مثلا فالق كيغوكوبي يقطع هاد لي سترات، هاد الفاي ولا الفيلون غرانيتيك يعتبر هو الاحدث. دونك كنرجعو باش نشوفو لا ريبونس ديال برينسيپ دو recoupement. pardon principe de recoupement. donc automatiquement غتكون جوج مع بتيت سي. toute formation en structure كيف ما قلت لكم événement qui en recoupe une autre et postérieure à celle-ci. اي فورماسيون كيف ما كانت اللي كتقطع شي وحده اخرى كتعتبر هي الاحدث. دونك جوج مع بتيت سي. دارنيير برينسيپ اللي هو البرينسيپ دانكلوزيون، مبدا التضمن. شنو تيقول لي هذا المبدا هذا؟ دونك عندي مثلا دي فراغمون دي روش à l'intérieur d'une strate. هاد لي فراغمون بيان سور كيتعتبروا هما الاقدم حيتاش كاينين في الداخل ديال ديك الطبقه. دونك les fragments les inclus dans une bien sûr strate, elle est bien sûr au moins le plus ancien que cette strate. Donc on a le principe d'inclusion. Les débris et les 4 automatiquement petit a. Les débris d'une roche insérée dans une autre couche sont toujours plus anciens que leur contenu. Le contenu est plus ancien que le contenu. يعني داك الحاجه اللي كتكون ولا داك الصخره ولا ديك القطعه الصخريه اللي كتكون في الداخل كتكون هي الاقدم دائما. يعني 4 مع بتيت ا. يعني اونغريفياسيون هادشي كله واحد principe de continuité كتذكر principe de continuité مع واحد مع واحد مع بتيت دي. بالنسبة لجوج دو recoupement مع بتيت سي. principe de superposition مع بتيت بي و principe d'inclusion مع بتيت ا. وهنا غنكون ساليت معكم ليكزومبل الثاني ديال الفرد الثاني ديال لا ستراتيغرافي، وكنتمنى لكم حظ موفق اعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات. واللي عنده اي تساؤل في اطار الدرس ولا في اطار الفروض اللي تنخدم معكم حتى لي في كومونتير غادي نجاوبكم باذن الله. ولا عندكم شي اقتراحات حول الفيديوهات اللي يمكن نحط لكم ولا شي فروض وحدين اخرين حطهم لي في الكومونتير. وكيف ما كنقول لكم حتى شي حاجه مستحيله بغيتي تجيب 20 باذن الله تجيبها، علاش لا؟ حتى شي حاجه ما امبوسيبل، غير بالخدمه ان شاء الله وبالاراده غتجيبوا 20 على 20. مازال مستمره معكم باذن الله، نخدم معكم دي زيكزامبل بيان سور. ربما يتحط لكم فرد من احد الفروض اللي غادي نبقى نخدم معكم.